السلام عليكم اخوتي خواتاتي في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نقدم لكم فيه عدة مجالات للربح من الانترنت بالنسبة للناس المبتدئين واللي ما عمرهم ما خدموا على الانترنت وبغاو يخدموا وبغاو يكتشفوا المجالات، حيت الأغلبية ديال الناس كيسولوني على الخدمة في الانترنت، والأغلبية ما متيقينش. أنا شخصيا فاش كنت يلاه بديت في العمل على الانترنت ما كنتش متيق بان الناس كيخدموا في الانترنت وكيدخلوا فلوس وداك الشيء. دونك داك الشيء جيت اليوم باش ندير لكم هاد لا فيديو باش نشرح لكم عده مجالات ونقدم لكم آه، المواقع اللي عندهم علاقه بكل مجال. بالنسبه للمجال الاول عندنا هذا المجال ديال الشورت لينكين ولا اختصار روابط. كنت ديجا شرحت هذا الموقع اللي هو linkfinal.com اللي غادي نوري لكم دابا. دونك كيف ما كتشوفوا كاين هاد الموقع هذا اللي كنت ديجا شرحته، اللي فيه هنا السي بي ام راه طالع. فهمتي؟ بالنسبه مثلا للمغرب، شوفوا المغرب هنا كيعطيك 5 دولار بالنسبة للبيسي و4 دولار بالنسبة للتليفون والتابلت. دونك البرانسيب ديال الخدمة ديالو سي سامبل، كتدخلو كتقيدو فيه. بالنسبة كتدخل هنايا كدير ساين اب، حيت اصلا مواقع اختصار الروابط كاملين تيكون عندهم كاملين نفس طريقة التسجيل سهلة. كدير اليوزر نيم، الايميل، باسورد، كتعاود تدخل الباسورد ديالك كدوز هاد الكود كابتشا اللي هو كدير جو نو سوي با روبو، كدير اي اغري تو ذا تيرم اوف يوز، صافي وكتقيد. من بعد بالنسبه بالنسبه للخدمه فيه راه سهله. فهمتي؟ كتدخل كتختصر واحد الرابط صافي وكتبارطاجيه مع لي زامي ديالك في فيسبوك ولا في انستغرام ولا في مواقع التواصل الاجتماعي. سينو كاينه طريقه اخرى اللي هي اللي كيديروها شويه للناس اللي كتكون عندهم مدونه. كيكتبوا ان ارتيكل وكيديروا في لاغيغ بلان ديال المدونه هذاك الرابط مختصر، باش الناس اللي كيبغيو يعرفوا واحد المعلومات كتر على هذاك مثلا كيقدم واحد الموقع ديال الافلام وكيشدوا هذاك الموقع ديال الافلام كيختصروا، والناس ملي كيبغيو يوصلوا لهذاك الفيلم، هذاك الموقع ديال الافلام، خاصهم ضروري يدوزوا من هذا الرابط المختصر. دونك هاد الشيء اللي كاين بالنسبه للمجال ديال اختصار الروابط. الا بغيتو مواقع اخرين من غير هاد لينك فينال، خليوها ليا في الكومونتير وان شاء الله نعطيكم مواقع اخرين باش تقدروا تخدموا عليهم وتحققوا ارباح ان شاء الله. وبالنسبه للترافيك عاوتاني كاينه واحد الطريقه اخرى. كاينين واحد المواقع ديال تبادل الزيارات. كتدخل كتخدم فيهم، انت كتزور روابط ديال الناس وكتجمع واحد النقاط، وهذوك النقاط كتحولهم زيارة للرابط ديالك. دونك حتى هذه طريقة. الا بغيتو نقدر ندير لكم شي فيديو على هاد لي سيت هادو اللي كيديروا تبادل الزيارات. دونك خليوها ليا في كومونتير وان شاء الله ندير لكم اون فيديو على هاد الموضوع هذا. بالنسبة للمجال الثاني كاين المجال ديال ويب ترافيك. دونك كاين واحد بزاف ديال المواقع اللي كتجيب بهم الترافيك للمدونة ديالك، باش ولا السيت انترنت ديالك، باش كتطلع الرانكين ديالو في محركات البحث بحال جوجل وفحال المهم في محركات البحث. ودونك كاين هاد اللوجيسيال هذا، كاين واحد الموقع سميتو اوتو هيتس. كيف ما كتشوفوا اخوتي خواتاتي، هذا هو الموقع اوتو هيتس نت. كتدخل كتقيد فيه
ابخي تعطيك واحد لوجيسيال كتانستاليه عندك في البيسي ديالك، وهاد اللوجيسيال سي كوا لو برانسيپ. دونك هو تيبقى يزور مواقع، و وفي هذيك الزياره ديال الموقع كيجمع واحد النقاط، ومن بعد انت كدير سوا الرابط ديال المدونه ديالك، ولا كاينين مواقع ديال كتجيب ليهم انت الترافيك وكتربح الفلوس. دونك كاين اوسي هاد لوجيسيال اللي سميتو ترافيك سبيريت. كطابي ترافيك سبيريت في جوجل كيطلع لك الموقع ديالهم، كتيليشارجي داك اللوجيسيال كتانستاليه في بيسي ديالك. دونك طريقه سهله زعما ماشي داكشي كومبليكي صافي، وكدير فيه الرابط ديال الموقع ديالك وكيبقى يصيفط ليه الترافيك. كاين بزاف ديال الفيديوهات اللي كيشرحوا في يوتيوب كيشرحوا اوتويتس ولا ترافيك سبيريت. وكاين هاد الموقع هذا ايزي هيتس فور يو، هذا كنستعملو شخصيا. هذا واحد الموقع كتدخل كتسجل فيه، وتا هو كيخدم نفس لو برانسيپ ديال اوتو هيتس ولا اوتو ترافيك سبيريت، غير هو الفرق انك كدير واحد الزيارات يدويه. يعني انت كتدخل كتزور واحد الروابط كيعطوك واحد الوقت كتبقى تسنى، وهو كيصيفط واحد الترافيك ذو جوده عاليه. داكشي اش كنستعملو انا شخصيا. ودونك بالنسبه للمواقع اللي تقدر تربح منهم من هذا المجال، انا نعطيكم واحد. كاينين بزاف ديال المواقع، ما نعطيكم واحد الموقع كنعمل عليه شخصيا اللي تقدروا حتى هو تستعملوه. وبيان سور هاد الروابط هادو كاملين ان شاء الله راه نديرهم لكم في صندوق الوصف، وانتم قلبوا راسكم. دونك بالنسبه للموقع، بالنسبه للموقع اللي تقدروا تربحوا منه الفلوس في هاد الدومين ديال ويب ترافيك هو شورت بوان اس تي. زعما سيت موقع ساهل، كتدخل كدير جوين هنايا، كدير جوين كتسجل، كتدخل الايميل ديالك، الايميل دو كونفيرماسيون، الباسورد، كدير جو سوي با ان روبو، وابخي كدير ريجيستر صافي. ومن بعد كتجيب اي رابط، فهمتي كيما شرحت لكم قبيله، الرابط ديال شي سميتو ديال شي سيت ديال ستريمينغ ديال الافلام، ولا شي مدونه ديال الطبخ، ولا اي رابط بغيتو، ولا رابط يوتيوب. وكتختصروا هنايا في هاد البارتيه هنايا فين كاينه شورتن يو ار ال هنايا، كدير ليه شورتن صافي، وكتاخد داك الرابط. دونك اما كديروا في هذوك لي لوجيسيال اللي قدمت لكم بحال اوتويت ولا ترافيك سبيريت، ولا داك الموقع ديال ايزي هيتس فور يو. دونك تا هو راه زعما طريقه التسجيل فيه سهله جدا. كتدخل كتسجل فيه، كتجمع فيه لي بوين وكتصافي، كتصيفط الترافيك للموقع ديالك. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للدومين ديال الويب ترافيك. ندوزو المجال الاخر. بالنسبه للمجال الثالث هو الدومين ديال الربح من الادسنس، سواء عن طريق اليوتيوب. دونك هاد القضيه جوبونس راه كيعرفها كلشي. كتنشأ قناه على اليوتيوب في الدومين اللي بغيتي، سواء الطبخ ولا الرياضه، ولا كتختار واحد المجال اللي انت عندك معاه، كتبدا دير دي فيديو، كتبدا تجيب بيان سور الترافيك لي فيديو ديالك. وهادشي من مورا تحقيق الشروط اللي هي 1000 مشترك و4000 ساعة. من بعد كتبدا تحقق أرباح من اليوتيوب. سينو الا كنتي ما عندكش مع الفيديوهات، وكنتي كتعرف تكتب مقالات بالعربية ولا بالفرنسي ولا بالانجلي ولا باي لغه كتقنها، دونك تقدر تنشأ ان بلوغ على مدونه blogger.com، ولا شي مدونة أخرى، تنشأ مدونة في مواقع آخرين. وصافي كتبدا تكتب مدونات وتجيب ليهم ترافيك، ومن تما كتحقق واحد الشروط. كتقدر تربط المدونة ديالك مع ادسنس، ومن تما كتقدر تحط الاعلانات في المدونة ديالك، واي واحد كيدخل الموقع ديالك باش يقرا دوك المقالات كيقدر
يشوف هذوك الاعلانات وانت كتبدا تخلص عليهم. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا troisième partie. ندوزو دابا لا quatrième partie اللي هو الدومين ديال سي بي ا ماركتينغ. سي بي ا ماركتينغ سي كوا؟ هو سي بي ا ça veut dire cost per action، يعني لو الثمن بالنسبة للاكسيون. يعني كتجيب واحد الانسان كيدير واحد لاكسيون، يعني واحد العملية، سواء عن طريق انه كيدخل لادريس ايميل ديالو، كيدخل الكود بوستال ديالو، كيدخل نمرة التليفون ديالو، وانت كتخلص على هاد القضية. كتقدر تنطلق من 25 سنتيم، ولا يقدر هاد لاكسيون يقدر يجاوب على واحد كيقولوا ليه واحد فحال اسئله، على واحد الاسئله اللي كيديرون في لي زيتود دو مارشي. دونك اون لين كتجيب واحد الشخص كيجاوب على هاد الاسئله، وانت كتاخد واحد العموله على كل جروب ديال الاسئله كيجاوب عليهم. دونك بالنسبه لهاد الدومين هذا سي بي ا ماركتينغ، كاينين جوج ديال المواقع بالنسبه للناس المبتدئين اللي بغاو يبداو، حيت صعيب باش كاينين المواقع ديال الناس المحترفين صعيب باش تقبل فيهم كمبتدئ. كاين هاد لو سيت cpa-agree.com، وكاين موقع موبيديا اللي غادي نقدم لكم دابا. دونك هذا هو الموقع سميتو سي بي ا غريب. كتجي كتكليكي على هنايا جوين ناو، صافي كدير جوين سي بي ا غريب. كيتسنى معكم هاد شويه. دونك كتطلع لكم هاد الواجهه ديال بابليشر ابليكيشن. صافي كتعمروا هاد المعلومات. راه كاينين بزاف ديال الناس لي فيديو باش يعاونوكم باش تعمروا هاد المعلومات بطريقه صحيحه باش تقبلوا في الموقع. من بعد ملي كتقبلوا في هذا الموقع كت كتختاروا لي زوفر اللي بغيتو تروجوا ليهم على حسب البلدان بيان سور. و دونك كتبداو كتجيبوا الترافيك لهداك لي زوفر اللي تديروا، سواء كتنشئوا واحد الموقع وكتحطوا فيه هاد لي زوفر، سواء كديروا واحد الانشاء ديال واحد صفحة الوضع، سواء تقدروا تحطوهم في بلوجر او سيت ديروهم في المدونة ديالكم. سينون تقدروا ديروا واحد الصفحة ديال الوضع تحطوا فيها لي زوفر سميتها لاندينغ بيج. دونك هذيك لاندينغ بيج كتقاد فيها لوفر ديالك، وكتبقى تجيب لها الترافيك باش بنادم يعمر لوفر. بالنسبه للموقع الثاني انا نقدمه لكم دابا، هو بيان سور كاينين مواقع اخرين، هادو هما المواقع ديال المبتدئين اللي كنعمل عليهم شخصيا. دونك نقدم لكم الموقع الثاني. دونك بالنسبه للموقع الاول كان فيه تقدر تخدم فيه على البيسي وعلى التليفون والتابلت. هاد الموقع الثاني اللي هو موبيديا.com، هذا مختص غير في التليفون. يعني لي زافر كاملين اللي غادي تخدم عليهم تا هما في غادي يكونوا غير على التليفون ولا على التابلت. دونك بالنسبة لطريقة التسجيل فيه سهلة بحال أي موقع. كتجي كتدخل هنايا، كتقيد كأنك ماشي سمحنا. دونك بالنسبة لطريقة التسجيل كتجي هنا لتحت في الموقع، كتلقى join now. فوالا كتكليكي هنا على join now، كتلقى في التحت ديال لو سيت كتدخل بيان سور سميتك وكنيتك و ماشي بالضرورة ما كانش عندك كومباني نيم، الموقع ولا المدونة اللي كيكون عندك،
ماشي بالضرورة تحط لينكدين بروفايل والفيسبوك بروفايل، وكتختار هنا واش بغيتي كونتاكتيو بسكايب ولا بهاد كيو معرفتش شناهي كيو. دونك كتختار البلد، نمرة التليفون، جو با روبو، كدير نيكست وكتكمل. كاين بيان سور دي فيديو سور يوتيوب كيشرحوا لكم طريقة التسجيل في هذا الموقع، وتا هو طريقة العمل فيه فحال الموقع ديال سي بي اغريب. تا هو كتدخل كتقلب لي زوفر على حسب البلدان اللي بغيتي تخدم فيهم، صافي كتبدا تروج للعروض سواء في المدونة ديالك ولا في الموقع ديالك الا كان عندك موقع، ولا كنتي ناوي تنشأ موقع. سينون كديروا اون لاندينغ بيج وكتحط فيها لوفر ديالك وكتبقى تجيب ليها الترافيك، سواء طرق عن طريق فيسبوك ادز، ولا كاين عن طريق جوجل ادز، ولا ترافيك من انستغرام، ولا من حسب كاينين ديفيرونت سورس دو ترافيك. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لابارتي هادي. دونك بالنسبه لهاد لابارتي كاينين واحد لي تيرم ملي تبداو، واحد المصطلحات ملي تبداو خدامين في الانترنت غادي تصادفوهم. كيف حال مثلا كاين سي بي ا، دونك شفناها. كاين سي بي اس اللي هو الكوست بير سيل، يعني كتاخد واحد العمولة على كل مبيعة. هي اللي غادي نشوفو في لا بارتي 5 اللي في لافيلياسيون ماركتينغ. وكاين سي بي ال اللي هو الكوست بير ليد، وكاين سي بي ام اللي هو الكوست بير ميل. يعني كيكون هذا فحال في مواقع ديال الاختصار روابط، مثلا كل 1000 زيارة كتاخد عليها مثلا واحد 8 دولار ولا 10 دولار على حسب البلاد اللي كتجيب منها ترافيك. وتيكون حتى في المدونة بالنسبة كيقولك مثلا كل 1000 زائر كيشوف الإعلانات ديالك، كتاخد عليهم واحد النسبة مثلا 10 دولار ولا حسب البلد اللي كيجي منه الزائر. وكاينة السي بي اي اللي هي الكوست بير انستاليشن، يعني اي واحد كي انستالي. كاينه هادي كتلقاها في الدومين ديال السي بي ا ماركتينغ، يعني اي واحد كتجيبو كي انستالي واحد لابليكاسيون كتاخد عليها واحد العمولة ديالها. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا كاتريام بارتي. دونك و السانكيام بارتي سي دومين ديال لافيلياسيون ماركتينغ. كاين واحد الموقع اللي هو كليك ديلر اللي هو معروف في هاد الدومين هذا. دونك هاد الدومين ديال لافيلياسيون ماركتينغ كيتبازا على المبيعات. يعني انت كتدخل لواحد الموقع مثلا بحال كليك بانك، ولا بحال كهاد كليك ديلر، كتسجل فيه بحال الطريقه اللي تسجل في سي بي اغريب ولا في موبيديا. كتسجل فيه كيعطوك واحد العروض، وكتبقى كتروج لهم بنفس الطريقه ديال السي بي، يعني سواء في المدونه ولا في الموقع ولا في اللاندينغ بيج، وكتبقى تجيب الترافيك من فيسبوك ادز، ولا من جوجل ادز، ولا من انستغرام، ولا من مواقع اخرين. صافي وهادوك لي زوفر كلما مثلا كتكون بحال مثلا كتبيع مثلا. نعطيوكم اكزامبل لي تليفون. اي واحد كتجيبو مثلا اي واحد اي كليون كتجيبو كيشري واحد البرودوي مثلا لو تليفون، كتاخد عليه انت واحد البورسونتاج. مثلا التليفون كيدير 50 دولار مثلا ولا 100 دولار، انت كتاخد واحد 20 ولا 25 دولار. دونك هاد البورسونتاج انت كتفاهم مع داك ماشي كتفاهم مع داك لو سيت، مي كتشوف لوفر كيقولك مثلا الا بعتي هاد البرودوي ب 100 دولار غتاخد 25 دولار ولا 40 دولار كبورسونتاج، كنسبة ديالك من الربح على كل مبيع. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد لا سانكيام بارتي، حيت طولت عليكم شوية في الفيديو. المجال السادس اللي هو الدروب شيبينغ. الدروب شيبينغ سي كوا؟ سي دونك نتا كتمشي كتكونتاكتي واحد ان فورنيسور كيكون اون شين ولا اون تركي، ولا سكو تو فو، البلد اللي كيكونوا فيه دي فورنيسور، ولا دي زوزين اللي كيكونوا كيفابريكيو واحد ان سيغتان برودوي، مثلا لي تليفون ولا لي برودوي دو ماكياج، ولا سا ديبون النيتش اللي غادي تخدم فيها. وهاد الدروب شيبينغ سا باس باغ واحد المنصة ولا واحد لا بلاتفورم
اللي كتبدا تخدم بها. وكاينه المنصه اللي معروفه اللي هي شوبيفاي. كاينين منصات اخرين، مي شوبيفاي هي اللي معروفه بزاف، كيعرفوها الناس ديال هاد الدومين. كتدخل كتحل بلاتي نوريكم منصه. دونك هذه هي المنصه شوبيفاي. كتدخلوا كتكريو فيها لا بوتيك ديالكم صافي، وكتبداو كتبداو تحطوا فيها سميتو، كتبداو تحطوا فيها لي برودوي ديالكم. صافي، وكتجيبوا بها ترافيك. ودونك ملي كتديروا شي مبيعه كتكونتاكتيو الفورنيسور ديالكم، كتعطيو لادريس ديال لو كليون ديالكم، كتقولوا ليه ليفري. صافي، كت لو فورنيسور ديالكم كيليفري لي سلعه، كتاخدوا اون كوميسيون على كل فونت. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا بارتي هادي. كاينين اوسي دوطخ بلاتفورم بحال اي باي حتى هي جو بونس سي لو ميم برينسيپ. ما عنديش على شي فكره بزاف، مي جو بونس سي لو ميم برينسيپ. حتى هي كتنشأ يمكن ستور ديالك. الا بغيتو خليو لي دي كومونتير لتحت، وندير لكم شي فيديو على اي باي. و دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لابارتي. دونك ندوزو لابارتي اللي موراها باش ما نطولوش الفيديو. دونك بالنسبه للمجال السابع هو لو دومين ديال الريسكين. عنده علاقه بالتطبيقات ديال التليفون. دونك تحاول تنشأ دي زابليكاسيون، ولا كتشري دي كود سورس ديال لي زابليكاسيون، كتقوم بالتعديل عليهم، وكتحاول تروج ليهم في جوجل بلاي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للريسكين. تقدروا مازال تعمقوا في هاد الدومين، تبحثوا في يوتيوب ولا في دي بلوغ سوغ جوجل باش تقدروا تعرفوا معلومات عليهم. دونك بالنسبه للمجال الثامن هو الدومين ديال الفوركس، يعني التداول، مجال ديال التداول في منصات ديال سواء التداول ديال العملات ولا التداول ديال المعادن ولا انا شخصيا ما تنعملش في هذا الدومين هذا. دونك كاينين دي بيرسون كي سون سبيساليزي، ما كنصحكمش بالعمل عليه، حيت الاغلبيه ديال الناس فحال امين رغيب ولا فحال سيمو لايف تيقولوا بان فيه النصب في هذا المجال. دونك انا شخصيا ما كنعملش عليه. واخر مجال باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو هو المجال ديال الفريلانسينغ ولا العمل الحر على الانترنت. أه كاين واحد الموقع اللي معروف اللي هو freelancer.com، يعني نقدم لكم دابا. دونك كاين هاد الموقع هذا، بيان سور كاينين بزاف ديال المواقع، ما هاد الموقع انا كنت عملت عليه شخصيا. هاد الموقع سميتو freelancer.com. طريقة التسجيل فيه كتجي هنا، كدير ساين اب، كدير ساين اب هنايا، كتطلع لكم هاد الواجهة. كتدخل سواء كتبغي تقيد بفيسبوك ديالك، سواء كتدخل لادريس ايميل ولا المود باس، وكتكوشي I agree to freelancer user agreement and privacy policy. صافي، وكدير join freelancer. بالنسبة لهاد الموقع ولا موقع آخرين بحال اب ووركر، كاين واحد الموقع سميتو upworker.com. بالنسبة لطريقة العمل عليهم سهلة جدا. كتكون نتا كتكون كتقن شي مهارات بحال مثلا كتعرف تخدم فوتوشوب، ولا كتعرف دير المونتاج ديال الفيديو، ولا كتعرف مثلا دير الترجمة من العربية للفرنسية، ولا من الفرنسية للونجلي، ولا اللغات اللي كتقنهم. ولا مثلا عندك مع الاكسل ولا مع الوورد، حيت كاينين شي ناس كتلقاهم حاطين دي زوفر، كيقول لك مثلا كيصيفط لك واحد لو دوكيومون بي دي اف، وتيقول لك هاد الدوكيومون بي دي اف بغيت نحولو وورد، كترجعو ليا سو فورما وورد، ولا مثلا
واحد لو دوكيمون حتى هو PDF، كيقولك رجعوا ليا سو فورما اكسل، ولا كيقولك صيب ليا شي فورمول ديال ديال الكالكول في طابلو اكسل. ولا مثلا كاينين بالنسبه لي زوفر عاوتاني، كاينين الناس كيسجلوا اجتماعات سو فورما اوديو، وتيقول لك هذاك الاوديو كيصيفط لك الاوديو، تيقول لك عافاك هذا الاوديو كطابي ليه عافاك في الوورد. كاينين اوسي كتلقى دي زوفر دابا على حسب الدومين اللي انت كتقنو. كاينين دي زوفر بحال هكا ديال التعديل على الصور في الفوتوشوب، ولا كيقولك شي واحد قاد ليا شي فيديو دو بريزونطاسيون. و بيان سور كاينين بزاف ديال لي زوفر. انا كنصحكم بالعمل على هذا الموقع هذا بالنسبه للناس المبتدئين. يدخلوا يتقيدوا يشوفوا لي زوفر اللي كيكونوا على هاد المواقع هادو صافي، وكديروا دي بروبوزيسيون على راه كاينين بزاف ديال لي فيديو في يوتيوب على هاد الدومين على هاد الموقع freelancer.com. الا بغيتو ندير لكم فيديو غير على هاد الموقع هذا، خليوها ليا في التعاليق وندير لكم فيديو سبيسيال باش نوريكم كيفاش تخدموا، كيفاش تجاوبوا على لي زوفر الى اخره. دونك هاد الموقع راه مزيان، تقدروا تربحوا منه مبالغ محترمه. ممكن نصحكم بالعمل عليه. دونك وصلنا للنهايه ديال هاد الفيديو. دونك وصلنا للنهايه ديال هاد الفيديو. الى عجبكم هاد الشرح هذا وهاد المحتوى، بيان سور هاد المواقع كاملين راه نخليهم لكم في صندوق الوصف. دونك الى عجبكم هاد المحتوى، ديروا الاعجاب والبارطاج وتابوناو في لاشين، ودعمونا باش حتى انا يلا فاتح القناة ديالي باش نوصلوا ل1000 مشترك و4000 ساعة. وان شاء الله نبقاو ديما بالجديد ونجيبوا لكم شروحات اخرين باش ونجاوبوا على الاستفسارات ديالكم. واي ملاحظة ولا اي ملاحظة عندكم خليوها لي في الكومنتير، وقولوا لي شنو هو الدومين اللي عجبكم ما بين هاد 9 مجالات اللي قدمت لكم. شنو هو الدومين اللي عجبكم، وشنو هو الدومين اللي تقدروا تبداو فيه وتخدموا عليه. نتمنى لكم التوفيق في العمل ديالكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله. وما تنسوش تدعمونا بزاف، وشكرا على المشاهدة، والى فيديو لاحق ان شاء الله.